السلام عليكم، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا باحسن الاحوال. اليوم ندير معكم روتين جديد، يوميات جديده. غادي نبداو على بركة الله. هنا صايبت الطبلة بالطين والجير والملحه، خليتها ليلة كاملة حتى نشفات مزيان. عاد بديت كنقطع البريك، حتى هو خليته ليلة كاملة نشف. صافي، هنا النهار الاخر بديت كنبني في الفران ديالي او الكوشة. صافي، هنا بنيته مزيان وخليته حتى نشف. عاد النهار الاخر بديت كنطيب فيه، سخنته مزيان، ضروري تسخنوه مزيان، غادي يبقى غير الجمر باش غادي نطيبو داك الخبز والصهد ديال الفران. هنا البنات راني غلفت السطح ديال الفران بزنقه حديده، زنقه خفيفة، عاد درت عليها الطين. صافي، هنايا سخنت الفران مزيان. كنتمنى يعجبكم الفيديو اليوم، ما تنساوش الاشتراك في القناة والدعم، ومع السلامة حتى الفيديو اخر ان شاء الله.